عرفتي شكون هذا اللي قال لك الرجالة ما كيبكوش؟ الرجالة قلوبهم قاسحين. لا قالت لك ما كيبكوش وما ينزلوش الدمعة، ها كاذبين عليك. الرجالة كيبكوا وكيبكوا نيت، بكيانهم راه ماهيش بحالنا حنايا العيالات نبكوا ونتنفسوا. حنا نبكوا بسبب وبلا سبب، حنا على اللي لقينا نبكوا عليه، هما لا، ما يبكيش ليك، كيبقى يبكي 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 من الداخل، يبكي ويكر فيها. وهذا النوع كتلقيه كيموت دغيا، كيدي مولا مالامانتو مالو الله اعلم اش كان عندو، ادا سرو معاه. وكاين النوع الاخر اللي هو الشباب اللي طالع دروك، هذوك الدراري الرطبين، هذا كيبكي عادي، هذا كيبكي بسبب وبلا سبب، هذاك عادي عنده البكيان، عنده في القاموس ديالو يبكي، ما عندوش المشكل، ما عندوش زعما راه انا راجل خصني ما نبكيش، لا هو بحالو بحال العيالات سواسية عندو. ما الا قالتك الرجالة ما يبكوش، لا كيبكوا. بغيتي تشوف الرجالة كيبكوا سيري تفرجي في الماتش هذا، عيا مثلا شفتو بعينيا هذاك الشيء يقولوا ليه هو يا كريستيانو رونالدو، شحال سيب فيهم، وشحال سيب فيهم يا خويتي دوك الدموع واللي كان جامعهم، اش يسكتوا وسكتوا فيه تاع وحلف ولا بغا يسكت ليهم. الكاميرا تصور حقا شوفوني راه ساير نبكي، وعاقبل منهم قبل منها قال لهم راني ما غنبكي ما والو، الا ما ديتش كاس العالم راني عندي شله وبلا والي، عندي الفلوس اللي تحرق ما تم. يا تبارك الله، ما مخلي ديور، ما مخلي فيلات، ما مخلي قهاوي، داير لوطيلات، داير الشركات، ومهلي في مراتو، ومهلي في الدراري ولادو. سير اخويا قابل عولادك، تبارك الله عندك شله، سير قابلهم ودير لهم مشاريعهم ودوز الحياة معاهم. راه ملي كانوا يتزادوا كاع ما كنتي حاضر، يعلم الله كي كانوا. سير عوض ليهم داكشي ديال الحنان الابوة، الفلوس راه ما تعوضش، واخا يكون عندك مال قارون. لما كانت ديك الابوة وكانت ديك الروح ديال الابوة ماشي ما درتيه، يخرجوا لك دراري والو فالصون. نقولها لك، لا الدراري يبغوا بوهم يكون حداهم، سير قعد حدا جورجينا وقعد تا وياها ودوروا العالم، دوكا راه عندك الفلوس. ياك دابا شديتي la retraite، ياك قال لك هذا هو الماتش الاخر، دابا شديتي la retraite سير ديري ديك في يد مرتك، وشدوا الدراري ولادكم وسيروا جولوا العالم وتعرفوا على العالم، وديها في حالتك وديها في تريكتك. والله الا يبكي سي فيهم هكاك، يا ويلي خوتي ما يجيبوا الدموع وما يشعى هو. وهذاك نيمار تا واش حسيب فيهم وتش لهم في ال terrain، قال لهم ما تنوضونيش. جاو الناس قالوا لي عانوض شوهتي، نوض بخبيزتك، عانوض الناس تصور والناس تشوف فيك وعباد الله تضحك عليك، لا سير تبكي على الكره هادي، ضروري من رابح وضروري من خاسر، مالك على هاد الحالة ومالك على هاد التبرهيش، راجل بعقلك. ومايش اول مرة ديما نشوفونا يبكي فين ما يخسر يقعد يسيب فيهم هكاك كاين وليا. انا ما نسيبهمش خويا بحال هكاك، انا مقوعي نزلوا لي الدموع وتقول بكيت انا تنشفوا الدموع خلاتها مولاتها، واللي عطاه الله عطاه. درك وليت نبكي انا عيني ناشفين، انا راه كنبكي والدموع ما نازلينش. وخوتي هو يسيب فيهم كي الوليه، نوض قاعد حلف هو لا بغا ينوض لهم من داك ال terrain، الله اعلم يا خوتي اش بيه، الله اعلم تا هو ينوض يمشي على التريكتو ويلي. وان شاء الله العقوبة لمبابي، نقولوا في قلتها لكم الناس خايفين فرنسا، لا فرنسا دير لينا، لا فرنسا تفعل لينا، لا ميل في الصحراء، لا هادي وبزعطه. حنا فرنسا لا ما تغلبنا، والله ما تغلبنا، كنا نخافوا من فرنسا، كنا نخافوا منها ونقفقفوا منها، وني دابا لا. علاش؟ حيت عندنا تبارك الله اللعابه فيهم روح الوطنية، ما عمرني شفت شي لعابه وخمسة وخميس عليهم وخمسة على الحاسدين، ما عمرني خوتي توليد قد هاد القد. وش الدراري تبارك الله متاحدين وفيهم روح الوطنية وفيهم الاخلاق وفيهم الدين وفيهم التعامل، وكيعاونوا وكيصدقوا وكيديروا كاع اعمال الخير تبارك الله عليهم، وخمسة وخميس عليهم. يعني حنا عندنا شي فرقه بحالك؟ ما كاينش شي فرقه في العالم تلقى بحال المنتخب المغربي بدون منازع، ونقولها ونعاود ناكد عليها، ما عمرني شفت شي فرقه بحال هكا. هذوك اللي غايقولوا يا نوضي الحاجة سيري الكوزين تاكلها الحاجة، انا راه كنعرف في الكورة، كنعرف، انا كنت كندرب فريق ديال هنا المدينة ديال الطفلات، لا ما في خباركش، عاد تصاور تجلاو ليا ما نحطهم ليكم وتشوفوا التدريب كي كان. هاي قال لي سيري الحاجة سيري تكمش، الا تكمشت هما شي وحدين من هكا دريكت اي طلابه خرجوا لي خواتي نوضي الحاجة. كتعايري فينا، كديري لينا، كتفعلي لينا. خويتي انا راه ما كنعممش، راه فيكم اللي مزيانين وفيكم يا خوتي اللي ما يتشافش. اما واحد اخوتي في واحد القناة داير لينا واحد الحاله، هذاك معلق لي واحد التلفازه الفوق وداير هكا معونش، ما عمرني شفت انا بعدا شي تلفازه هكاك معلقه دايرة كن نقطة هكا كي شي حبوبه نايضه في شي بلاصة. اوينو تا هو قال لك حكا المغرب غيخسر، حكا المغرب غيفعل، حكا المغرب نوضوا حيدوا هذا، نوضوا قال لك، قال نوضوا شوفوا الفضيحة الكبيرة اش قال لهم. شوفي كتنهضر وفي وليت نهضر. قال لهم حكا انا اللي قلت لهم حيدوا السلامي من داك الفريق ديال الاردن. هاي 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 هاي، ما لقيتيش اخويا اللي يعطيك واحد الهراوه، قتله تاع الهراوه، ها، ويبرد لك جنابك مزيان وجهك اخويا ما فيه ما يتشاف. عمرنا عيدنا بخلقه الله، الله يغفر لينا. ويني كوع سديتي داك الفم وسكتي وديتيها في الفريق ديالك، وهضرتي ديك الهضرة كاملة اللي هضرتي على المنتخب وهضرتي على المغرب، كوعا حولتيها هكا وهضرتي على المنتخب ديالكم، كوراكم ربحتوا. حاضين شي حاجة ماشي ديالكم، بغيت تموتوا وتفقسوا. لا خويتي، عندنا اللعابه تبارك الله عليهم، هما في عرض الله، وفرنسا في الجيب، وغنربحوا فرنسا وغنزيدوا لقدام، والكاس ديالنا مغربية. قولوا في قلتها لكم.